ايمان شاده. دابا المعلم والمتعلم. هكاك. السلام عليكم خوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى ربي ما تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال، اموركم هنا. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشاركوا معكم الغديوه ديالي البسيطة والمتواضعه، والهنا يخطيكم علينا. واخا الصراحة انا رفقت بكري وراني جمعت الدار وقضيت كلشي، ولكن الغدا باقي معطل. مع صبحنا واحلين مع واحد ال parabole ما خدمش. راك عارفه كيكون عندك السطح، حنا معلقين هنا غير هنا في الباب، ما كيكونش السطح يعني كتلقى مشاكل. والله الا من 10 الصباح واخا هو معاه، هو مازال حد الساعة ومازال 12:30، مازال ما درت الغدا. راكم عارفين ملي كنتغداو كنمشيو عاوتاني للمحل. ايوا دابا قلت شي حاجة ساهله مهله، ندير بطاطا مشرمله، شوية ديال الدنجال حتى هو مشرمل، والله يجعل البركة. وكنشكركم بزاف على ال commentaire ديالكم الزوين والهلا خطيكم علينا. كنشكركم بزاف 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 الهلا خطيكم علينا. والله كنشكر واحد الاخت حتى هي صغيرة في عمرها 18 عام، كتبات لنا واحد ال commentaire زوين فاش كنا خرجنا انا وسهيل في داك الطبيعة، خرجنا داك العشية انا وياه، غير انا وياه الراس في الراس. والله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف الهلا خطيكم علينا. ايوا دابا بسم الله بركة الله، بلا ما نطول عليكم الهضرة وخليكم معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. داكشي اللي درتو غنشاركو معكم، كنتمنى ربي تقبلوا عليا وشكرا لكم بزاف. بسم الله. هنا راني درت الشرموله بعدا، الثومه، التحميره، الابزار، شوية لا سكينجبير، لا تحميره، شوية الابزار، الخرقوم، الكمون، وهادشي اللي كاين. هنا حكيت مطيشه، وهنا عندي الدنجال خلاص، حيت اختاريت هاد الدنجال هذا صغيور هو اللي غنمشي ندير الدنجال يطيب، عاد نقشر بطاطا. ها هي بسم الله. ونقسمو غير هكذا. نحلو بعدا كاع كل كامل باش نربح الوقت، حيت بطاطا راكم عارفين اخوتي بطاطا دغيا كطيب. خايو السي محمد وسهيل راه مازالين واحدين مع ديك التلفازه. والله هادي طالعه في شهر وهي خاسرة، هي ولا اله الا الله يصوم وصافي. هادشي اللي كاين. بسم الله. هانتوما دابا غادي نعمرو هكذا، ديرو في هاد الطبسيل. سمحوا لي الا جاكم الصداع، راه ملي كيقربوا هما ولا فاش ما كتصايبك شي حاجة كتعصب. نتمنى ربي تقبلوا عليا، كون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ما نكونش مملة. ناخذ دابا شوية ديال الشرموله غادي نخليها عاوتاني هنايا. صافي خوتي كما درت هنايا داك الشرموله اللي بقات لي، درت واحد شوية ديال الزيت، ودابا غادي ندير الدنجال. درتي القياس اللي تهز لي هاد الكاسرونه العجيبة ديالي. خوتي ما تضحكوش عليا، ما عندي غير امي علاش على قد الحال. ناخذ دابا غنردو يطيب. دابا نحك مطيشه عاوتاني باش ندير بطاطا مشرمله. ناخذ دابا نقطع عاوتاني بطاطا. والله الا راني كنجبد مشى الحال. نقطع لي شي القزبر. البطاطا غادي نقطع غير هكا. دابا حارة. نحك الثومه، يعني بطاطا والدنجال راه في ربع ساعة كيطيبوا دغيا. غادي نشد عليهم وندوز نغسل المواعن ومباشرة نحطو الغدا نتغداو ونمشيو للمحل. غدا الزربه هو هذا. شوية د الملحة، غندير غير شوية د الملحة، شوية ديال الكمون والتحميره فقط. التحميره خوتي تسالات لي والله الا شريتها غير من الحانوت، وما كيجينيش نشريها من الحانوت كيما عندي ما ندير. حتى نهبط الفاس ان شاء الله الرحمن الرحيم. الا هبطنا فاس تقدينا السلعة من تما كنجيب العطريه كاع كاملة وكنطحن على يدي. جوج حطات ديال مطيشه. نتوما خوتي هادي كتعقلوا عليه، هذا كان ب50 ريال، 2 دراهم ونص، دابا هذا 5 دراهم. الله يصوب وصافي. المعيشة خوتي غلات. غندير دابا شوية د الزيت وغادي نردها فوق البوطه، ندير عليها واحد غراف ديال الماء ونشد عليها. صافي خوتي دابا غنجمع هادشي ونغسل هاد الماعن. اخوتي الغديوه ديالي دابا كطيب، كوكوط كدور، الفنجان ديالي هو طيب كما كتشوفوا معايا. حط له واحد الطريفة ديال الحامض باش كيجي محمض. ايوا هادشي اللي كاين اخوت. المهم انا غسلتهم كلشي قديتو صافي اخوت. دابا نقول سهيل يمشي يجيب لي الخبز باش نتغداو. اختي دابا الغديوه ديالي طابت، شوية الزويتنات، هانتوما خوتي كي كيمشي. نحط جوج طباصل، دابا نحط غير طبيصل. السهيل محال واش ياكل بزاف، ولكن ما فيهش الجوع. اللي بقى حتى العشية ولا حتى الغدا ما كيضيعش. هانتوما خوتي ديال الغديوه ديالي دابا. خوت كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى ديما تكون في احسن الاحوال. الله يحفظكم الله يسعدكم الله ينوركم. خوت صراحة الله مؤخرا مبقيتش كنبان معاه في الاول الفيديو وداكشي، فنظرا بزاف د الحوايج وصافي، يعني ما كنكونش معاها ولا ما كنكونش بحال الصباح مشغول شوية، مشغول مع داك الطلب وصراحة ما قضيتي والو. تجي الدري في الصباح في الليل ان شاء الله باذن الله تعالى خصو داك l'appareil، واخا جا خاي ما قضا والو، واخا جا الدري خوها باش يصوب ما قضا والو، فهمتيني؟ هذا هو. فبصراحة انا كواحد من المواطنين صراحة نتألم بكل صراحة وبكل صدق لما وقع. حنا والله حنا قلبا وقلبا، فاحنا مواطنين حتى حنا مضرورين من الصحة والتعليم وكنطالبوا بها، حيت علاش؟ التعليم هو الاجيال القادمة للمستقبل، الصحة للجميع. فالحمد لله حنا كنطالبوا بشكل سلمي حضاري مطالب فهي اجتماعية محضة، ولكن هناك انفلات، هناك اشخاص دخلاء. فصراحة فاش كتكون كطالب كتكون في القمه ديال الوعي وفي القمه ديال الرقي ديالك، فاش كتحول انك كتخرب وكتهدم وكتنهب وكتسرق ممتلكات ديال الغير فكتولي مجرم. هذا هو اللي ما بغيناش، وهذا الشيء ما بغيناش نطيحوا فيه. لهذا شكر موصول للشباب المغربي، شباب انا ما نسميك لا زد ولا اكريك ولا يعني حنا شباب، حنا معاهم حتى حنايا، مغربي واعي تبارك الله ما شاء الله، مثقف يعني تبارك الله، ناس قارية، ناس واعية، ناس عارفه شنو كاين في الميدان. السبب شنو هو السبب، شنو هو الحلول، شنو هي المسببات ديال هذه المشاكل هذه، شنو هي الحلول اللي خصها تدار، فهمتيني؟ راه الاحتقان هو اللي كيولد الانفجار. لو كان من الاول انهم مشاو في التاطير ديال الاحتجاجات السلمية كانت غتكون الامور بسلام. فهذا الامن هي حنا مشكورين على الدور ديالكم اللي كتقوموا في الامن وتوفير الامن في البلاد، ولكن هذوك الاعتقالات وهذوك كيضربوهم الطب اللي ضربتو ديك الناس وديك الاعتقال اللي اعتقلتو الناس، الناس راه هذاك راه ولد عمك، كتلقى فيه ولد عمك، ولد خوك، ولد اختك، ولد خالتك، خوك، عادي جدا انه كيطالب حقه. كان انا بصراحة انت كرجل امن انا ما كنلومكش، انا كنلوم اللي عطى الاوامر، الناس اللي عطات الاوامر الله يهديهم، mais هما ماشي لخاطرهم، لا اللي عطى الاوامر هو اللي كيتحمل المسؤولية. علاش؟ حيت باش تعطي الامر، حيت هذاك البوليسي ولا المهم هذوك اللي واقفين في الاحتجاج فهما كينفذوا اوامر، هذيك الاوامر اللي كتجي من فوق راه صراحة الله هذاك اللي عطى الاوامر ولا كتشوف داكشي كيضرك في الخاطر يعني القلب ديالك. عرفتي علاش؟ حيت ملي كتولي انا كنشوف بوليسي او خازن او اي رجل امن انه كيدير داك التصرف، شي كيضرب، هو جاي سلمي، لو كان هجن وياه ولا شي حاجة ولا شي حجره ولا شي حاجة نقولوا اودي راه، ولكن ما عندكش تضربو، واقف كيحتاج بطريقة سلمية، انت ما عليك لا تاثر. مابقاش كيولي الدور ديالك ان فاش كتشوف امور ستخرج عن السيطرة، اياه هذا خصك تتدخل. اما امور غاده بشكل طبيعي وامور غادية سليمة فخليوها سليمة، ونطلب الله تكون بلادنا دائما سليمة باذن الله تعالى. فتنة اشد من القتل يعني، لحقاش بنادم فاش خرج هضر راه حتى وصلت له العظم، راه هادشي لحقاش هادشي راه بزاف. علاش انا قلت لك راه شنو هي المسببات ديال هادشي؟ يعني بزاف الضغوطات، يعني بزاف. الله يحسن العوام، راه لا اللي بوحدو لا اللي عنده الدراري لا اللي الله يصوب لينا من الجميع. المعيشة غلات، ظروف الحياة ما بقاتش كما هي. كتمشي للسبيطار ما كتلقى لا طبيب لا اللي يداوي. تخيل معايا دابا المنطق، الطبيب كتمشي للسبيطار العمومي ما كتلقاهش، ملي كتمشي للفلوس كتلقاه، هو اللي كيستقبلك. يعني خصك تجبد الفلوس، راه معضلة، اللي عنده الفلوس يداوى، اللي ما عندوش الفلوس يموت. هذا هو، لهذا حنا جبدنا الموضوع هذا، غير بقى فينا الحال، بقى فينا الحال داكشي اللي كنشوفو حتى حنا الصراحة، حتى حنا منهم. شوف نقول لك واحد الحاجة باش تفهم، انا ما كنبغيش ندوي بزاف. لو كان الطبيب كاين في بلادنا منذ العقود ماشي عاد دابا، لو كان في بلادنا ما كنتش انا جالس في كرسي متحرك. حيت علاش؟ انا درت حديث السير ما خصهاش في 16 ساعة، نضرب سيمانه باش يجيو لي les bagues ديال الحديد اللي داروا لي في الظهر. هذا الموضوع طويل اخوتي بزاف، الا جينا نهضروا عليه راه هي وما لونه، فهمتوني؟ لو كان الطب كاين في المغرب راه ما نجلس 16 ساعة. الطبيب قال لي يعني واحد شاب خدام بصحة سلام، يعني في عمر ديالو 25 عام وقعت له حادثه سير، يعني ولكن الحمد لله ذنوبهم ذنوبكم نتوما على رقبتهم هما. شنو قال لك الطبيب؟ شنو قال لك الطبيب؟ قال لي لو كان كنتي برا تقدر تعالج، يعني علميا انا كيتقاس الانسان في العمود الفقري تفوت 16 ساعة، يعني شي معجزه من عند الله تعالى باش تريكيبيري شي حاجة، ولكن بقى 16 ساعة بحال دابا اللي درتيها دابا راك سيدو ودرت العملية ودرت الساعة مثلا تقدر تعالج هذاك، حيت كاين واحد الماء كيسيل الا نشف صعيب انه باش دابا هذا هو المشكل اللي وقع لك، يعني تعفن لك ونشف ماشي 16 ساعة، ضربت سيمانه، درت نهار 29 شهر، نهار الاربعاء 29 شهر 2012 حتى ضربت السيمانة عاد جا الحديد، عاد جاوني باك ديال الحديد باش جاني الجمعة والسبت سيمانه. سيمانه خوتي. هذا الموضوع ان شاء الله الرحمن الرحيم دابا نجلسوا نفسنا ونطرقوا لكم مزيان، وغيهضر على الحالة ديالو من الاول حتى للتالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. فندعو الله تعالى الشفاء الله يشافي الجميع، واللي كتب على شي واحد يا ربي تخلي له صحيحته حتى يديموا الامانة امانته. اللهم امين يا رب. فهمتيني؟ فالحمد لله الحمد لله، اللهم خلي هذا البلد امين، وخلي هذا الشعب كريم، والله يهدي هذوك علينا، الله ينصر ملكنا وينصر الاسرة العلوية. فصراحة خصو الصراحة الله ينوض يهضر والله. فالملك ديالنا حبيبنا وصراحة قايم بالله ليه، ولكن هاد الناس هاد الناس مسؤولين اللي هما مسؤولين على هذه القطاعات، فالله يهديكم، الله يهديكم على هذه الامة هذه. فيوم اللقاء الا راكم غتحاسبوا، واحد غيتحاسب، راكم غادي تحاسبوا. وما هذه راه الدنيا هذه راه فايته. واجمع المال كما بغيتي ودير الدور كما بغيتي ودير المشاريع كما بغيتي، وراك يوم الحساب ويوم العقاب. داك الحفرة كلشي غيتحشى فيها، يعني حفره وحده ما غيزيدوكش انت يكبروا لك ولا يصغروا لك شي حاجة. نسال الله السلامة والعافية. الشبر وبعض لي صابع هي اللي غتدي معاك. نسال الله السلامة والعافية لنا ولكم ولسنا جماعة. هادشي اللي كاين والله يصوب لينا والجميع. والله القسم خوتي هادشي كما قال لكم سؤال كيدار في الخاطر، ولكن الله ياخذ الحق. هادشي ما نقول الله ياخذ الحق. صراحة الله شكاية شهيرة دائما، ولكن راه ما قال لك ما فيش الجوع. والله اخوتي ما نكذب عليكم صراحة الله ما عرفتش واش الشمشه ديالي خرجت فيها دوختني ولا ما عرفت. النهار قاصحة بحال الشمس الله يحضر السلامة. ما لهذا اخوتي كنقول لكم هنا تهلاو في راسكم ان شاء الله بدينا نمشيو للمحليات ان شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا الله ان شاء الله بدينا تعالى. نسال الله السلامة والعافية لنا ولكم والمسلمين جميعا يا رب. يلا راه غدا برد. بسم الله. يلا توكل على الله. بسم الله. بسم الله. اعطيني كل شي شوية تفاح. وغير كل معايا. لا والله ما قطعتني شي تفاح. عيان. ما عيانش ولكن ما الله يسهل عليك. بسم الله. دابا مسكينه ملي كتاكل بوحدها كتجي في شي شكل. بحال زعما ما بغيتش ناكل مع الماكلة والله بالعكس ما فيهاش. كنعرف سؤالي كيجيه الجوع راه كياكل كيدخل طول وعرض، غير ما يجيهش الجوع صافي راه الصلاة على النبي. ماشي مشكل، يبقى حتى العشية ان شاء الله نتمشاو. هذا الماكل.